صباح الخير عليكم، ça va شوية؟ راكم غاية؟ لاباس؟ الحمد لله. اصبحنا واصبح الملك لله والحمد لله ولا اله الا الله. نهار النشاط، نهار القهوة الكحله نصبحوا عليها، نهار البانكيك. درت pancake au chocolat بال banane، قهوة كحلة، الله الله، تستاهلوا جماعة عليها. زيدوا شنقول لكم، ça va شوية؟ راكم غاية؟ لاباس؟ الحمد لله. نتمنى la vidéo تاعي تلقاكم بخير وعلى خير وما ناقصكم خير. توحشكم كيما العادة بزاف بزاف. اليوم جيتكم بروتين ولا vlog خفيف، فيه خرجه، فيه مشتريات، فيه بزاف صوالح. Il est plein de نشاط، il est plein de يوم من حياتي. نتمنى يعجبكم ال vlog، ربي يخليكم ليا. نموت عليكم بزاف بزاف، وشكرا كامل على الدعم تاعكم. شكرا اللي دخلوا عندي جديد والقدم نقول لهم مرحبا بكم، الدار داركم وانا اختكم كما العادة. اقعدوا مع la vidéo، bye bye. بسم الله. انا خارجي حال راه الشباب عندكم. علي رايحين وانا رايحين يلا رايحين ل Walmart. خاصني batteur، جبت الماسك تاعك ماما؟ خاصني batteur وخاصني اللي تطحن البصل، ما عنديش. وزيد واش خاصني يا ربي، وخاصني الطلعة والضلعه مسامي الربعه. لوندري راه خاوي، نشوف شكون راه هي يغسل في القش زعما تاع ال sport. معمره كورونا، la corona، الكورونا راهي دايرة الفارشيتا. شفتو ال français راه خارج، هادو la tendance هاد الايامات. حوجي انا نندم. قعدي معايا. هنا في الماريكان كاين، مشي تروحي تعطي القش للناس وقاعدي تحطيهم هنا، وهما صبابيط وكاع clothes and shoes، هما يغسلوهم وينقوهم وكاع ايا ويعطوهم للقلاليل. يا وين ما تروحي تلقايها. احنا رايحين لل Walmart نشري. هم دايرين واحد اليدين يهبلوا. I want to see the حاسه شفت شناقل شحال راه. عندكم شناقل، عندكم شابين هادو 3 دولار، 2 دولار. صبابيط وال Walmart no no thank you. طيب بداو يحطوا تاع الصيف les Crocs. وخصني وحده هكا الجزيرة البحر، شابين. شحال هاد الشناقل عندهم اي دار، هادو 3 دولار simple شابين، وهادو شابين 7 دولار لا 14. ريحة شناوي تقتل، ريحة اسبانيول راها تقتل. ريحة البلاستيك تاع كبير. لا لا speed. What do you mean by the speed? لا speed ياسين. Why say la couleur elle est magnifique، صح كبير شوية. انا خاصني batteur، نروح نشوف على batteur. خاصني نشوف على batteur، batteur غير simple، ماشي حاجة غالية بزاف. parce que انا عندي KitchenAid ومانيش باغية يخسر. الوافر. Did you see the waffle machine? علامة راهم دايرين لهم good price. كاين هادي. I want the pink one. Wait, I'm sorry. Please ensure your practicing 6-foot social distancing and keeping your mask on over your mouth. هنا les batteurs ما كانش مازال. خاصني تاع البصل، تاع البصل ثاني خسرت لي، ما على باليش قاعد نغسلهم. كاين هذا هنا، خاصني هامilton بيتش لاس ماس حسبي $20. بصح شحال مشى فيه؟ هذا مليح، ça va $20. شوف بيدي hand mixer. I'm here honey, I'm here sweetheart. No قارة. شوفوا هذا المقالي من اروع المقالي تاع le monde، jamais je n'ai essayé. دايرين في عندي انا وحده صغار هادو وغاليين، ما صبتش تاع البصل. والسي حكيم راه يعيط لي. هادو تاني ملاح تاع الطماطيس. شوفوا هنا les plats تاع الكاطو شحال رخاص. راح ندي واحد تاع بيتزا هكا، خاصني واحد هكا تاع الكيك ولا حاجة خفيفة غير خاص. يونس رقد في ال chariot. يا وليدي في الدار ما ترقدوش، كي تخرجوا برا ترقدوا، هذه حاله هذه. شوف هذا ثاني مليح. شوفوا راكم تشوفوا في هاد ال produit تاع stretch mark هذا، il est juste trop bien. شتو كي تكونوا enceintes ايا كرشكم تكبر ويخرجوا لكم دوك الخطوطه هكا تاع les vergetures هادوك، هذا انا ما فياش حاجة في le corps تاعي، il est juste magnifique. جربته غير هو، ما جربتش الزيت تاعها. Magnifique، نصحكم به الا تعرفوا كاش واحد هنايا واللي يسكن هنايا، magnifique. راني دخلت للدار وراني عيانه، تعرفوا راني دقدقه، جيت غير باش نوري لكم شتا شريت. صح هذه خاطيه، صح راك نعطي لك غير خلي. صح شريت هذا ال plat، عندكم علامة، شريتها غير ب $1.50 هكا ولا تاع الكيك ولا. انت كي تجيك نبدا نفيلمي زعما كل حاجة تجي، كل راسك يضرك كلشي برك. هذا كنتزغد في الكاميرا. قارعو شوف يونس ولا الزينة. ها شريت هادو تاع الكاب كيك. شوفوا شتا شريت، شوفوا شتا شريت. هادي فرحانة طايره بالفرحه. شريت hand mixer. شفتو هذا شريتو $20، تسمى 350 تاع algérien، ماشي بزاف. فيه هذا، فيه ال whisker، وفيه هذا، فيه زوج. من بعديها نخليه معاكم. زيدوا شتا شريت. وشريت هادي تاع البصل، تكسرت لي، خبرتكم وين تكسرت لي، رحت شريت هادي. مش عارفه كاع كيفاش دايرة هذه الحية. شريتها ل $10، تعرفوا كانوا دايرينها في ال sale. بعد نشوف. Elle est juste mais elle est trop mignonne. شوفوا شحال شابه بزاف، عجبتني. اي حبه بصل في الحمصاي. Oh my goodness, elle est juste magnifique. Elle est trop mignonne. Elle prend pas beaucoup de place. Yeah. Younes, look at how it's cute. هيا نزيدو شتا شريت. صح شريت la crème fraîche، la crème fraîche $4. ايوا حنايا عندنا هنا ال frosting، والله ما تزيدها ال frosting. صاي عطيتك حقك، ليك لا حقا يغمض عيني. Non ال frosting شريت هذا تاع شغل ال glaçage باش ديري بيه la crème au beurre. هادي شريتها بال cream cheese، هادي غير طلعيها وصاي. مليحه. وشريت هذا عند غنعاود 3 leche cake. والحاجة اللي شريتها وهبلت عليها، شريت هادو les jeans. شوفوا كي دايرين. ها بركة ماما، ها بركه. شوفوا هادو les jeans taille haute. قالت لك راهم كنت ميت عليهم تعرفوا. شوفوا كي دايرين، c'est شوفوا الفوقاني تاعهم، ils sont juste magnifiques. تعرفوا كي جاوني يهبلوا، جاوني يهبلوا يهبلوا يهبلوا. شوفوا كي دايرين، شوفوا le ها بركة ماما، ها بركه. شوفوا c'est ويجو، تعرفوا كيفاش يجوا، نهار نهار نقيسهم نوريهم لكم. شوفوا كي دايرين، ils sont juste magnifiques، taille haute. كي تلبسيهم ما تلبسيش تحت، تلبسي حاجة تحتهم ماشي حاجة فوقهم. سيدي عندكم شريت في هاد la couleur وشريت في هاد la couleur. شوفوا هاد la couleur، c'est style boyfriend. عندكم كي داير. هادو هما اللي راهم في ال tendance. قاعدوا تشوفوا يا ربي. عندكم جايين هذا هاد الاخر c'est boyfriend يعيطوا له، هاد le tissu هكا. شوفوا كي داير، شوفوا شفتوا شحال شبيت. ايا ومن التحت عندكم ils sont larges، ils sont larges، ومن التحت مزيرين. من الفوق large بزاف ومن تحت. شفتوا كي دايرين؟ شغل تلبسي un body تحتهم ولا عفسه كي من هكا، alors وتلبسيهم avec une liquette ولا، parce que انا toujours نبغي نستر روحي. ها مالا ils sont beaux، شابين، هبلوني. surtout هذا جاني top top du top. وشوفوا هذا، عبالكم انا je suis trop pantalon et tout، هادوك les robes et tout، مانيش بزاف روب. شوفوا، شفتوا شحال شابين؟ sont magnifiques. شريت زوج parce que على صبتهم bon prix، 20 دولار راهم يديروا. شوفوا في 20 دولار راهم في Walmart، تروحوا تصيبوهم تما. شوفوا كي دايرين من تحت، يجوا عراض، يجوا مستورين على رحمه ربي. قولوا لي صحتك. هادو هما. ها وين le batteur، le كيسموه ال hand mixer، batteur يا hand mixer، parce que انا عندي ال KitchenAid، وال KitchenAid خفتو يخسر، ايا قلت نشري هذا parce que ال KitchenAid غالي بزاف، يخسر هذا تاع 20 دولار ما يخسرش ال KitchenAid تاع 300 دولار. bon انا كي شريتو ça fait 5 ans ولا. شوفوا كي داير شباب. وهذه يا عمري انا شحال شابه، trop mignonne. شوفوا كي دايرة تهبل تهبل. نعينها 5 ونص، قعدي عاقله. والله انا نبغي هاد الصوالح هكا. هادو هما. وهنايا درت لهم محمر برجر، قسما بالله جا واحد le goût، حق الله ما تامنوش عقلك. طيبت المحمر تاعي بصح درت ال beef، درت البقري، يا درت البقري طيبته بشوية دهان، شوية بصل، شوية توم، شوية ملح، وشوية حروش، شوية قرفه، وبلعت عليه وطاب طاب زبده. et après انا احنا ما نكذبش عليكم، هذا بقى من تاع الفطور. كي بقى من تاع الفطور ودخلت عيانه، يا جميلة شديري العشاء، يا جميلة شديري العشاء. طب j'ai pensé، قلت انا راح نخرج une recette spéciale سموها محمر برجر. طيبت فتت اللحم تاعي، درت شوية مايونيز وشوية طوماطيس وشوية بسمه، وها هم هنا جاو يهبلوا، جاو بزاف بنان. جربوهم راح ما راحش تندموا عليهم. وهذا هو le vlog تاعنا ولا الروتين تاعنا تاع اليوم. ان شاء الله يكون عجبكم، ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم. المهم اللي اول مرة يدخل القناة ويشوفها ما ينساش يدير لي اشتراك، يدعموا بنت بلادكم au maximum. والله راني نحوس نزيد للقدام، وزيدوا عطوني des conseils هكا باش نسقموا رواحنا، parce que القناة قناتنا جميعا. وربي يخليكم ليا ان شاء الله. ما تنساوش ديروا لي اشتراك، ديروا لي like، تخلوا لي تعليق شباب كيما نتوما، وبارطاجوا les vidéos تاوعي ولا بارطاجوا القناة تاعي au maximum. نشوفكم في فيديو اخرى، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كانت معكم جميلة اللي تبغيكم وتموت عليكم. bye bye.